يعني اول ما تسلمون على بعض على طول تحطونه وتشق. يعني ما شاء الله عندكم اللي تبارك الرحمن تعلقونه في دويليب وتسكرون عليه وبعدين تطلعون تمكيجونه ثم تذكون راسه. اخبارها انت؟ لا لا، ترى احنا ما نذبحها بالكهرباء، حرام. ما لي ذبح. ما نذبحها بالكهرباء. واللي قاله من لا تدبسيني انت. انت قاعد تقول ان نعلقه. ويش؟ انت قلت ان نعلق الخروف، ما راح اقول نكهرباء. تحطينه في دويليب وتطلعون ثم تظهرينه ثم تسوين شو قلت؟ قصدك ان نجيبه البيت؟ قصدك ان نجيبه البيت نونسه ونوكله، نلعب معاه، ثاني يوم نذبحه واليهال يبكون عليه. هذه طال عمرك الكذب والبهتان. ايه هلا. ازووه ازووه فزوه اياه وطسوا عنه وتعالوا لنا نهار العيد وطوا راسه. افزوه افزوه. ازووه ازووه. هدي هدي، ما يخالف. شنو يعني زبوه؟ ازووه ازووه، دسوه دسوه. شنو يعني دسوه؟ يعني ازووه. ازووه، شنو يعني زووه؟ خشوه؟ خش يعني ويش؟ يعني زووه. المصاحف. بالله وين رحتي وين جيتي؟ رحت دبي.